سلام البنات، واش راكم؟ واش صحتكم؟ ان شاء الله يا ربي شاف الفيديو كامل يكون لاباس. اليوم سخانه 40، ما يليق معاها والو، شوي شكشوكه مع كسره خبز ولا خبز، c'est bon، هذا ما كان. قرين فلفل حار، شوي دلاع من هيه وخلاص. جبت لكم وصفه سهلة ماهله. انا عندي هنا جبت بطاطا، جبت كيلو، وجبت شوي فلفل حلو، طماطم، واي خضره تحبوها انتم مولفين تعتمدوها في الشكشوكه ديروها. احنا نحبو هكا وخلاص، ما نحبوش جريوات وحوايج اخرى. هنا جبت بصل، حطيت معاه شوي فلفل حلو، ملح، زيت، وحنخليه يتقلع يدبال مع بعضها مليح، نخليهم يدبالوا. من جهة أخرى راح نقلي البطاطا تاعي عادي، نقلعها في زيت سخون عادي. هنا جبت الطماطم وحنحط فيها les épices اللي تحبوهم. انا هنا حطيت راس حانوت، شوي فلفل كحل، ملح، اللي تحب الثوم، انا اليوم ما عنديش. جبت شوي سكر، نص مغرف كبيرة سكر، وهذا ما كان. هنا بعد ما تبالوا لي هذيك الخضرة مليح تاعي، الفلفل والبصل، راح نزيد عليها الطماطم بلا ما نزيد حتى شيء. les épices فيها، الملح فيها، توم، سكر وخلاص. زدت مغرف بركة تاع طماطم تاع البايت كبيره. شوف هنا هذا الماء، اني ما زدتش الماء، هذا الطماطم تاع الماء تاع الطماطم عفوا. هنا ما تزيدوش الماء parce que الطماطم déjà راح تطلق ال jus هذاك تاعها، راح يطيب فيها وراح تجي معسله تسخف. هنا حطيت هذيك الطماطم وراح نخليها تطيب من بعد شوية هيك، نبصها شوية بالفرشيطه باه تتهابى خلاص كيما نقولوا احنا. هنا شوي الاضاءة مش بينت لكم انها تهبل حمراء وتسخف. هنا بقالي لي شوية بعد ما طابت الخضرة وبقى لي شوية هذيك la sauce، راح نجيب بطاطا مقلية عادي، ولا تحبوا حتى ما تديروهاش هذه الخطوه، انا نحبها. نحط هكا عادي ونحطها تتجمر باش تشرب la sauce كامل هذيك. شوفوا هنا la sauce هذيك خليت شوية خلاص، وراح نحرك من فوق لتحت بعد ما حطيت عظمه. العظمة حطيت فيها شوية فلفل كحل، ما تحطوش الملح parce que هنا كلش سوا. راح نخليها هكا دقيقتين ونحاها. شوفوا لي المنظر، شوفوا هاني نقصت الاضاءة خلاص بان لكم كيف حمراء ومعسله وبنينه تسخف. لا عجبكم الفيديو ديروا لي j'aime، abonnez، وروحوا ديروها غداء خفيف ظريف ما في وقفه هاك وانتم عاملينه. استقليت معاها شوية قرون فلفل حار الرقيق الحار فلفل وجات عسل. bye bye.